مطيني ساعة 4 من 40. يابا دكتور، ليش مطيني ساعة 4 من 40؟ مو ادري بيك بابا حساني، انت من الطلبة الكفؤين اللي راح تثبت جدارتك بهذا الامتحان. شو اثبت جدارتك؟ انت ما مطيني ساعة، مطيني صرف 4 صرف. هذا وين ارهم اشكلها مترهم 4؟ ليش؟ زين معقولة؟ زين على الاسم ماكو مكافأة درجتين؟ 4 من 40 يبو، وانت من الطلبة الكفؤين اللي انا ادري ومتأكد، هو متأكد، يقول لي انا ادري بيك راح تثبت جدارة بهذا الامتحان وراح تتفوق. علي من على 4 المطيني اياها؟ علي من اتفوق؟ ما اتفوق اني. انت ليش ما اعطيتني ساعة مثل الاوادم ولو 17 ومنك ترهم 10؟ وطبعا انت الاسئلة راح تجيب لي اياها يعني مال ماكو اسئلة، فاجعة بالاسئلة، اكو فاجعة، تقرا ما تقدر تحل انت، تهديد ومطيني ساعة 4، واهلي يستغربون ليش تطلع دور ثاني انت؟ مو 4، وانت ماخذ عني نظرة ان انا طالب كفوء. الطالب الكفوء غير يكافئوه بدرجة زينة، يعني تستخدم 39 من 40. ما احير، انت مو تخليني مثل مطفر بداناتي، 4 وين احطها؟ يمو ما يصير يجي عيني منك الله و bye bye.